السلام عليكم les amis، j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. قبل ما نبدا la vidéo بغيت نقول لكم كاملين بكم واحد واحد مبروك النجاح في الباك. نتمنى تكونوا كاملين جبتوا النقاط اللي هما مزيانين، النقاط اللي كنتو باغيين وكتخدموا عليهم وكتطمحوا عليهم. قولوا لي كيفاش كانوا ال maths، النقط في ال maths، في ال physique، سواء sciences physiques، sciences maths، SVT، جميع الشعب اللي تفرج في هذه الفيديو كان عنده الباك، قولوا لي كيفاش كانوا النقاط، واش كيف ما كنتو كتوقعوا ولا لا. بغيت نقول لاي واحد جاب نقطة اللي زعما ما عجباتوش او لا هذا، que ان شاء الله الشيء مادام غير تكون جبتي مثلا le seuil ديال داك ال concours اللي انت كنتي باغي، راه بما فيه الكفاية النقطه. اذا جبتي، دابا كتبقى الخدمه، اهم حاجة هي الخدمة ديال les concours. اللي يخدم، واخا تكون جايب نقطة اللي هي واعرة وما خدمتيش ال concours، راه تقدر ما تجيبوش. ويقدر واحد يكون جاب نقطة اللي هي قل منك، خدم ال concours، هيجيبو. هذه هي المعادله. دابا ساليتي الباك، بصح ساليتي، مبروك عليك ودرتي خطوة اللي هي كبيره، ولكن باقا الخدمه. جمع شوية السفل وتبدا عاوتاني رحله جديدة ديال les concours، باش ان شاء الله ديك الساعة تكون حطيتي رجليك في المدرسة اللي انت كنتي باغي ان شاء الله. باش ما نطولش لكم بزاف، ان شاء الله اليوم la vidéo على ال médecine، حيت المهم راكم عارفين ال médecine اغلبية كيسول عليها. وبما انه اليوم يلاه تحلات l'inscription في ال médecine، كيف ما كتشوفوا هنا زعما ال site ديال Cursus Sup، ها هو ال site الرسمي ديال الوزارة اللي كيكون فيه التسجيل، ماشي غير ال médecine، كيكون حتى l'ENSA، l'ENSAM، وقيلا l'ENSAD، بزاف ديال les écoles كيتحلوا هنايا، l'ENCG، l'EST، l'FST. وهنا كيف ما كتشوفوا هنا médecine تحلات. والجديد هذا العام هذا اللي كنت بغيت نقول لكم انه كاين حتى بالنسبة لمقاعد جديده، زادوا رفعوا من عدد المقاعد، و كاين fac في سطات جديده، ولا fac ديال بالنسبة لسطات غير سطات، غير médecine و pharmacie، وكاين قنيطره كاين médecine، pharmacie et médecine dentaire. تحلوا 250 بلاصه، 250 بلاصه. هنا حتى l'ENCG تحلات كيف ما كتشوفوا هنا. كاينه هنا l'EST واقيلا تحلات حتى هي. donc راه تحلوا الاغلبية وباقيين غيتحلوا ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هنايا راه هما هانتوما عدد المقاعد، كاين هذا العام 5790 ال médecine، pharmacie 1090 و dentaire 4600، donc total هو هذا. وهنا في كل fac كيكتبوا لك العدد بالضبط، في médecine، pharmacie، في كل شيء. كيف ما كتشوفوا راه رفعوا هاد العام عاوتاني من عدد المقاعد، كل عام كيزيدوا شوية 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 كيف ما كتشوفوا. donc هنا كيف ما كتشوفوا هنايا بدا التسجيل اليوم وغيتسالى le 10 juillet. نصيحتي لكم انا، حاولوا تسجلوا هكا، دوز واحد يومين بما تحل ال site وما بقاوش فيه des problèmes وتسجلوا. اهم حاجة اللي ننصحكم بها الشباب، قبل ما تعمر، كيف ما كتعرفوا c'est un concours commun ما بين médecine générale، médecine dentaire و pharmacie. يعني انت فاش تكون كتعمر les choix ديالك خصك دير بعين الاعتبار سميتو انت شنو باغي، le choix الاول ديالك شنو هو. اذا ما عطاوكش داك ال choix الاول، شنو هو ال choix الثاني ديالك؟ ما تمشيش تسول شي واحد هو شنو بالنسبة ليه الفكرة ديالو. شوف انت فين كتشوف راسك، واش كتشوف راسك ك médecin général، ك médecin زعما عادي اللي غيمشي مورا général يدير spécialité مثلا، اولا كتشوف راسك ك médecin dentaire، اولا كتشوف راسك ك pharmacien عندك واحد l'officine ديالك، اولا كتخدم في l'industrie ولا هذا. المهم شوف راسك انت فين كتشوف، فين كتشوف راسك هنا في المستقبل خدام فيه، وعلى هذاك الاساس غادي ترتب الاختيارات ديالك. حيت راه une fois مثلا نجحتي وعطاوك le premier choix ديالك، ما عندكش الحق في une amélioration choix، مثلا تقول لهم لا حكا راه انا دارت ليا في الخو، بغيت troisième choix ديالي. donc رتبوهم بعقلانيه وردوا الباب بال ما يكحازوش لكم في اخر دقيقه، حيت une fois كيتسد ال site راه صافي لا رجعه فيه. رتبوهم على هذا الاساس. صراحة هاد العام هذا ما عرفتش واش غيكون غيبقى داكشي جهوي، يعني انت كاين في مثلا ساكن في الجهة ديال الرباط سلا قنيطره، واش عندك الحق دوز غير تبارا على المقاعد ديال الرباط سلا قنيطره، ديال الرباط، زعما ديال ال faculté ديال الرباط، او لا غيردوها général كترتبهم بحال l'ENCG وداكشي وغيعطيوك. ما عرفتش هاد العام هذا، فاش تبداو تسجلوا قولوا لي واش هاد القضية هذه ولات هاد العام ولا لا، حيت مادام تزاد سطات تزاد. قنيطره، واش غادي يقسموا المدن مثلا على قنيطره ولا ما عرفتش الصراحة شنو غيكون هذا العام. ولكن هذا من بين المستجدات هذا العام هذا، مازال ما عرفناش الصراحه، غيبان مع الوقت. اهم حاجة دابا كنهضر لكم على généralités على le concours. كيف ما راكم عارفين قلت لكم هنايا les résultats. بالنسبة le seuil، اهم حاجة le seuil غالبا الشباب غالبا واحد 95% ولا 90%، اش نقول لكم، غيبقى 12 على 20 le seuil، 75% وطني، 25% جهوي. donc حسبوا النقطة ديالكم، هذاك هو le seuil. النقطة ديال la moyenne générale ما غاديش تنفعك. donc دابا تشوف الوطني والجهوي ديالك، تضرب النقطة الوطني ديالك 75% زائد 25% ديال 0.25% ديال الجهوي في النقطة ديالك، وغادي تشوف شحال جبتي. هذاك هو le seuil ديالك، بناء عليه كيبان كلشي. هنا ال passage ديال l'examen écrit، donc ال concours غيكون le 18 juillet ان شاء الله. انا une fois غادي نسالي les examens غادي ندير لكم بزاف ان شاء الله هاد les vidéos قبل من هاد ال concours. غنسالي ان شاء الله les examens في la fin ديال هاد جوان، وغادي نكون ديك الساعة متفرغه 100% الفيديوهات، نقدر نعطيكم في الفيديوهات اكثر واكثر. ديك الساعة اي حاجة بغيتو نهضر لكم عليها، les astuces et tout، نحاول نقدر كاع نخدم معكم des astuces اذا بغيتو. ما عليكم غير تقولوها لي لتحت في les commentaires، وان شاء الله نكون disponible نخدم معكم اللي بغيتو. وهنا المهم دايرين لكم toutes les dates، امتى غيخرجوا les résultats de la liste principale، l'inscription et tout. بالنسبة le concours غيكونوا فيه كالعادة 2 heures، فيهم اربعة المواد: SVT، physique، chimie، mathématiques، نفس le coefficient. وكيكونوا تقريبا واحد 14 questions في كل مكون، وكتكون note éliminatoire اللي هي 3 sur 20. donc ما خصكش تجيب حتى شي coefficient من هذا قل من 30 20 3 على 20. اذا مثلا هذا جبتي فيه 20 على 20 وهذا جبتي فيه 1 على 20، واخا تكون جبتي هذا فيه 20 وهذا 20 وهذا 20 وهذا جبتي فيه 1 على 20، tu es éliminé، ما غتخرج حتى شي liste، لا principale لا liste d'attente. فهمتوا؟ يعني خصكم تردوا البال لهاد القضية و la gestion ديالكم de temps في le concours، وهادشي غتدربوا عليه من la préparation. دابا اهم حاجه، خديتي النقطة ديالك ديال الباك، عرفتي le seuil، انك جبتي le seuil ان شاء الله ديال بعدا médecine ان شاء الله مضمون. donc غتبدا الخدمة ديالك. اهم حاجة غتفوكسي، غتختار على غتحط les plans ديالك في راسك. plan A مثلا بغيت ندير مثلا l'ENSAM، plan B بغيت ندير médecine، plan C بغيت ندير كذا، وغادي على هذا الاساس غتخدم، غتختار هاد les concours وتبدا تخدم. بغيت نقول لكم الشباب ان مثلا شي واحد اللي ناوي مثلا يخدم ENSA médecine، غتلقاو بان le concours ديال médecine هو الاسهل فيهم. يعني ال concours فاش تكون كت préparer concours ديال l'ENSAM مثلا، راك ماشي كتضيع الوقت، وانما كتستافد des astuces في ال maths، des astuces ال physique اللي غادي يعاونوك في ال médecine. فهمتوا؟ وكيبقى بطبيعة الحال ال SVT. الناس sciences maths غيمشيو يكملوا الدروس ديال اللي باقيين ليهم، الناس ديال sciences physique يمشيو يكملوا الدروس ديال ال SVT. فهمتوا؟ الناس ديال sciences SVT يمشيو يخدموا الدروس ديال ال maths وال physique ديال الاخرين، وبطبيعة الحال les astuces، حيت راه كيبقى un concours خصك تجمع اكبر عدد ديال les concours. donc دابا الناس اللي مازال ما دخلوش مثلا ال centre ولا عندهم les moyens باش يدخلوا لل centre يدخلوا. الناس اللي ما عندهمش les moyens، ماشي بالضروره. كلشي كنقول لكم كتبقى اساسها الخدمة ديال الدار. غتقلب، دخل les pages Facebook، دير لهم اول حاجة abonnement باش يبقى يطلع لك اي جديد ديال les astuces وكلشي. حاول تدخل des groupes WhatsApp، غتلقاهم فيسبوك، منهم غتجبدهم. وبطبيعة الحال اليوتيوب المساند الرسمي لينا كامل، اي étudiant كيف ما بغى يكون. يوتيوب، تفرج في l'astuce، قيدهم، بدا تخدم les concours مع des profs ان شاء الله. كنت نقول لكم غندير لكم فيديو خاص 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 ب les chaînes في اقرب وقت. دابا entre-temps راه قلبوا، tapez هانتا concours médecine astuces وبدا تجمع، غيجيكم داكشي قليل ولكن غتقلبوا والله تنافع نافع ونافع بزاف، سواء maths، سواء physique، سواء SVT. surtout les cours مثلا SVT، دخلوا، كاين prof فارس، prof ساره، prof بزاف د les profs، غتقرا معاهم دوك الدروس اللي ناقصينك، وهكا غتكون واجد انك تمشي le concours. ال concours ديالك راك عندك دابا تقريبا جاي un mois de préparation كافي وفايت لديك الجهه. ماشي المهم شكون جاب اعلى نقطة في الباك، وانما الاهم شكون وجد مزيان le concours ديالو باش ان شاء الله تبارى مع دوك الناس وتميز بيناتهم. كيف ما قلت لكم، النقطة ماشي هي اللي كتنجحنا في ال concours، وانما الخدمة ديالنا و la préparation ديال ال concours. وبطبيعة الحال بغيتكم ضروري ديروا في بالكم ان ال concours تيسير من الله. كنخدم وكندير اللي عليا وكيبقى الكمال على الله. شتو، دير في بالك، خدم وانت مرتاح، قول مع راسك ما جبتوش هذا العام نجيبو ان شاء الله العام الجاي. ماشي بمعنى انك تراخى، وانما بمعنى انه ممكن. وكيقراو معنا ناس ما نجحوش المرة الاولى وداروا deuxième tentative وعاودوا وعاودوا، حيت بصح الحلم ديالهم la médecine. Donc ما عمرك ت give up، do your best، وان شاء الله الكمال على الله. هادشي اللي كاين. Bye bye، تهلاو فراسكم.